السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنتكلم النهاردة عن ممر التنمية والتعمير بالصحراء الغربية. وفي الموضوع ده لازم ناخد بالنا من كيف ومتى بدأت فكرة ممر التنمية والتعمير، وما هو العائد والهدف من ممر التنمية والتعمير، ومن هو صاحب فكرة مشروع ممر التنمية والتعمير، ومن الذي سينفذ المشروع، هل هي الحكومة أم المستثمرين، ومما يتكون ممر التنمية والتعمير. خلينا نبدأ. ولكن قبل الكلام عن ممر التنمية والتعمير لازم نحط ببالنا حصة مصر من مياه نهر النيل، والتي تتعرض للتناقص نتيجة لاستغلال دول المنبع لمياه نهر النيل على البحيرات والروافد، بالإضافة إلى سد النهضة لسيوط. كمان لازم نركز على ضرورة فكرة ربط نهر الكونغو بنهر النيل، وتذكير الحكومة بأهمية هذا المشروع للحفاظ على حصة مصر من المياه والابتعاد عما يسمى بالفقر المائي، حتى يتسنى لمصر البدء في مشروع ممر التنمية والتعمير وإنجاحه. وفكرة ممر التنمية والتعمير بتقوم على مبدئين. المبدأ الأول هو المياه الجوفية بالصحراء الغربية، والثاني هو مد نهر أنبوبي من بحيرة ناصر إلى أقصى شمال مصر. وإن كان النهر الأنبوبي هو نقطة الاختلاف مع من يعترض على المشروع، ولكن لما لا يتم النهر الأنبوبي إذا كان سيفيد مصر في التوسع في الرقعة الزراعية والتوسع في الأماكن المستعمرة من مصر، وبالتالي يخفف الضغط على الرقعة الزراعية وتآكلها وتخفيف الازدحام السكاني والمرور. وفكرة ممر التنمية والتعمير تم اقتراحها من 45 سنة وما زالت مطروحة حتى الآن، نظرا لحاجة مصر للتوسع في الأراضي المستصلحة من الأراضي المصرية، سواء بالإقامة فيها والسكن كامتداد غربي للبلاد، أو زيادة الرقعة المستصلحة والصالحة للزراعة، حتى تتمكن مصر من تحقيق اكتفائها الذاتي من الزراعات الاستراتيجية، بالإضافة إلى تخفيف الضغط السكاني على ضفاف النيل ومنعا لتآكل الرقعة الزراعية الخصبة. ممر التنمية والتعمير هو ده المشروع اللي تم اقتراحه من الدكتور فاروق الباز، العالم المصري الجليل، وده من خلال دراسته للصحراء الغربية أثناء وجوده في وكالة ناسا كمدير لمركز الاستشعار عن بعد، وده عن طريق التصوير الفضائي عام 1973. وده كان في عهد الرئيس الراحل محمد أنور السادات، واللي كان عنده رغبة في تعمير الصحراء وتسكينها، وده اللي خلى الرئيس الراحل محمد أنور السادات يطلب من الدكتور فاروق الباز دراسة الصحراء الغربية عن طريق التصوير الفضائي. ومن خلال 65 صورة فضائية للصحراء الغربية تم الكشف عن حياة كاملة على نهر بعمق 24 قدم، ووادي كبير بحجم 200 كيلومتر مربع، وواديان آخران، الأول عرضه 8 كيلومتر والثاني 12 كيلومتر. كمان دلتا النيل الحالية كان يسبقها دلتا بالصحراء الغربية، ولكنها تحركت مع تحرك قارة أفريقيا شمالا مبتعدة عن خط الاستواء، والمنطقة دي كانت تغمرها الأمطار بغزارة قبل 6 مليون سنة، وده اللي أدى لتكون مياه جوفية في الصحراء الغربية تكفي مصر ل100 عام، بشرط الاستخدام الرشيد للمياه واتباع الطرق الزراعية الحديثة. والمياه دي توجد على بعد 75 إلى 300 متر تحت الأرض، ولكن ما كانش فيه إمكانية لنقل الإنسان للصحراء، وده لأن طبيعة الإنسان المصري يحب الإقامة على ضفاف النيل منذ عصر الفراعنة. وطول ممر التنمية والتعمير يبلغ 1200 كيلومتر من شمال مصر إلى جنوبها، تربطه ممرات عرضية من النيل شرقا إلى الصحراء الغربية، والممرات دي طولها من 10 إلى 80 كيلومتر، بشرط أن تقام على جانبات هذه الممرات مشروعات زراعية وصناعية وسياحية وعمرانية. وعن طريق الفريق اللي أنشأ الدكتور فاروق الباز لتنفيذ مشروع ممر التنمية والتعمير بالصحراء الغربية، تم اكتشاف منطقة عند سفح الفيوم الشمالي، ودي من أكثر مناطق العالم جفافا، واللي هتمكن مصر من إقامة مجمعات للطاقة الشمسية، مما سيسهم في تغطية مصر بالطاقة الكهربائية بأكملها. والمشروع ده تم دراسته من قبل خبراء ألمان، اللي بدورهم اقترحوا إقامة مجمعات للطاقة الشمسية على مسافة 50 في 50 كيلومتر مربع، ودي اللي هتكفي مصر وتغطيها بالطاقة الكهربائية مع تصدير الفائض لأوروبا، ولكن المشروع لم يتم تنفيذه. والدكتور فاروق الباز قال مشروع ممر التنمية والتعمير هيوفر لمصر قرابة 10 مليون فدان، يمكن استغلال بعضها في الزراعة والبعض الآخر في التنمية الصناعية والعمرانية. وممر التنمية والتعمير خضع لأكثر من دراسة جدوى. الأولى كانت عن طريق مجموعة بيكتل العالمية، وفي الدراسة دي تم تقدير التكلفة الاستثمارية للمشروع ب6 مليار دولار، على أن يستغرق مدة زمنية لا تقل عن 10 سنوات.
أما الدراسة الثانية اللي خضع عليها ممر التنمية والتعمير فكانت في عهد رئيس الوزراء الأسبق أحمد نظيف، وتم تقدير التكلفة الاستثمارية للمشروع ب 23 مليار دولار. كمان الدكتور فاروق الباز قال إنه مخطئ من يعتقد أن الحكومة تستطيع تنفيذ هذا المشروع بمفردها، بل أن المشروع يحتاج لمؤسسة تتبنى المشروع من الناحية المالية والناحية الإشرافية حتى يتسنى لها إدارة المشروع على الوجه الأمثل، وبالتالي تحقيق العائد على المدى البعيد. ولكن يؤكد الدكتور فاروق الباز أن المشروع حتى وإن كان لا تستطيع الحكومة تنفيذه وأنه يجب أن تقوم به مؤسسة مستقلة، إلا أنه يجب أن يضمن ضمن خطط الحكومات المستقبلية والخاصة بالزراعة والصناعة والسياحة، بشرط أن يكون مستقل من الناحية التنفيذية عن الحكومة حتى يمكن إنجازه وتحقيق العائد منه. وأما عن المحاور العرضية لممر التنمية والتعمير فهي كالتالي: محور الإسكندرية ومحور طنطا ومحور القاهرة، محور الفيوم ومحور البحرية ومحور المنيا، ومحور أسيوط ومحور قنا ومحور الأقصر، ومحور كومومبو أسوان ومحور توشكا. وفي الأخير حرصا منا على تطور مصر وتقدمها نلقي الضوء على بعض الموضوعات والمشروعات حبيسة الأدراج لعل وعسى أن تخرج للنور. وطبعا في النهاية إذا وصلت اللحظة دي من الفيديو أتمنى اشتراكك لو ما كنتش مشترك، وإن كنت مشترك ادعمنا بلايك وتعليق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.